أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ينصركم الله فلا غالب لكم، إن ينصركم الله فلا غالب لكم، وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده. وإن يخذلكم فما فما ذا ذا الذي ينصركم من بعده. وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ما كان لنبي أن يغل وما كان لبني أن يغل وما كان لنبي أن يغل وما كان لبني أن يغل أن يغل أن يغل وما كان لنبي أن يغل وما كان لبني أن يغل لنبي لنبي وما كان لنبي أن يغل وما كان لنبي أن ي- أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة، ومن يغل يأت بما غل يوم القيامة، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم. أفمن أفمن اتبع رضوان الله كما كما كمن باء بسخط من الله كما كما باء بسخط من الله ومأواه ومأواه جهنم وبئس المصير. وبئس المصير. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. दोबारा शुरू से पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ينصركم الله فلا غالب لكم، إن ينصركم الله فلا غالب لكم، وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده.
وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما كان لنبي أن يغل. وما كان لنبي أن يغل तो सख्त लाम को सख्त करके पढ़े, तशदीद है लाम पे। वमा कान लिनबीन अन यगुल। وما كان لنبي أن يغل यगुल। يغل वमन यगलुल यअति बिमा गल्ल यौमल क़ियामह। ومن يغل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.